يا انا دايره الفيلتر. هاي تنمروا عليا. ما تنمروش عليا، راه داز ليا اللايف بالفلتر. اصلا ما كاينش فرق كبير ما بين الفلتر وبلا فلتر. اللهم زدني تواضعا. بونسوار. هاي. ما كاينش فرق كبير. ما كنصبش عليكم، ما كاينش فرق كبير. انتوما باش يمشي. يا رب. واخا فرعوا لي يا حبيبتي راسي، كلشي تيقول لي رجعي شعرك صفر، هما ما عارفينش بلي الشعر باش يرجع صفر خصو بزاف. شوفوا الطول تبارك الله وصل على النبي شحال طوال. عرفتي الزيت ديال سوف كوسميتيكس زعما ما طالبيني، ما قالوا لي نقول لكم هاد الهضره. الرائحه ديالها ولا المفعول ديالها رائع رائع رائع. جو فو ريكوموند هذيك الزيت بالنسبه للبنات اللي بغا شعرهم يطول ليهم وبلي شعرهم حرقوه بالصباغه. جو فو جور كي لي اكسيلونت هذاك لي اكسيلون هذاك لو سيروم. لو سيروم ديالهم خطير. قالوا لي رجعي شابه اختي، قالوا لي اختي رجعي شابه. مازال ما اختاريتش الموضوع، حنا كنختاروا فيه. ملي كنكون باغا ندير موضوع كنخلي ستوري، ملي ما كنكونش باغا ندير موضوع باغا ندير لي زيسويس تنقول باغا ندير لي زيسويس. دير ولا ديري مجهود ودخلي قلبي شويه. Il n'y a pas de sujet pour aujourd'hui. Je vais juste lire les SOS parce qu'il y a longtemps que j'ai pas lu plutôt j'ai pas lu les SOS sur Instagram. Donc aujourd'hui j'ai décidé de lire les SOS les jaunes sur Instagram. اش غنناقشوا. عرفتي ولفتكم المعقول. تدخلوا زربانين عليا. غيست برون صافي. انا غنبقى برون حيت قلتيها ليا انت هي الكبيده. انا غنبقى اصلا انا ما معولاش صبغ شعري بصفر. ماني انا حنبقاو الشيبيله ندير فيهم راسي، نمشي ندير انايا عاوتاني نولي شابه. اجا بعدا ما ردني لانني نولي شابه، ومن نولي شابه يوليو عندي عاوتاني الشعيرات متقصفه لا اختي لا. وما هذا سميتو الكحل بالذات ما قال طلعوا لي غاسين، ما قال حتى شي حاجه، ما قال حتى شي. غا غسليه وديري ليه لي سيروم وهو راه كاين معاك. سي فري كو النوار كينشف الشعر شي شويه ولكن سا نشونج با كو هوايه ما كتبقاش شعرك تيتكرفس. عبير قالت لك اوماني بوان 78 واش توي لا الا كنتي صيفطي لها ميساج. انا هو مرسول الحب. بوردو لا حبيبتي لا، راه انا دوك الالوان دابا. انا فاش كنت صغيره انت مولات الخير بديت كنصبغ شعري في واحد السن صغير جدا، لانه انا داسره. قلت لكم كي جيتي غوبال فاش انا لادوليسونس ديالها ما ساهلاش ما عليناش. فاش انا كنت كنصبغ في الاول كنت كنصبغ بالحمر الحمر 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 وخوتو الحمر الموف، اي حاجه كاينه في الحمر تقدري تخيلها. شو اغيفي لانني صبغت شعري بالغوز. فهمتيني؟ وصلتك الفكره ديالي؟ دخلت لك الماء كنقلب على التصاور ونبارطاجيهم معكم باش تضحكوا عليا. من موراها الله ياخذ الحق، في واحد خياتي كانوا جاو عندنا لو ان سي جي في العام الاول ديالي. في لو ان سي جي كانت جات عندنا لوريال، وديك الساعه جاو باش يشرحوا لينا على الصباغه كاستينغ هذيك اللي ما فيهاش لامونياك. انا تبارك الله وصل على النبي اليبوك كان عندي واحد السلف هنا. نط انا قلت جاب الله صباغه فابور نوض نصبغ شعري. فاش كنت نصبغ شعري كنعقل واحد البروف ديالي مدام يماني قالت لي بنيتي راه ما خصكش تعطيهم شعرك راه غيحرقوه لك. من مورا ديك الصباغه مشيت غسلت شعري حيت هما غير داروا لي صباغه وغسلوا لي شعري ما نشفوا لي ما والو. مشيت للصالون صايبت شعري لغد ليه عشت بشعري. لا سيمين اللي من موراها كندير هكا كنحيد خصلات طوال من شعري. جو كخوا كو جو سوي اليرجيك لشي حاجه في ديك الصباغه وما ردوش البال ولا شي حاجه. المهم شعري مشى ليا كامل تما فاش قرايت. من تما ما بقيتش عقلت على شعري طويل، كنعقل على لي زيكستونسيون. لا راه الغوز الحماق الله ينجيك من حياه لا مشات تشد على الحماق. هادشي فاش كيشدني الحماق راه كندير شي حاله في راسي راه ما كنفهمهاش. بحال القصه ديما تنشدها تنقطعها حتى لهنا وتنقول اش هاد الحاله درت لراسي تكرفست راسي ما عرفت شنو درت. يلا تيفوت عليها شي 3 شهور ولا 4 شهور كتبدا كطول كنمشي نعاود نقطعها.
كيعجبني التغيير. كيعجبني التغيير. كثروا عليا البنات جيبوا لي انا جيت. انا جو فوزيم je vous aime. Je vous jure qu'aujourd'hui j'ai rien fait de ma vie. J'ai passé toute la journée au lit. Je me suis réveillée مع هذيك 15h عاود ترجعت في النعاس. راه ما كليت حتى لشي 6. كليت وانا نوض نصبغ الوجه ديالي وانا معكم. سو كاينه on demande jamais à une femme شحال في عمرك. C'est très très indiscret de ta part. الحوايج اللي بغيت نقولهم لكم راه غنقولهم لكم على العار. اش من برج؟ انا برج خليفه. اختي انا قلت جويز انيفرسير لراسي، كنتي كتفرجي فيا شحال هادي وعرفتي جويز دافيزيرس ديالي، وراك دابا الحال ما سولتينيش هاد السؤال، ما قلتيش لي انت شحال في عمرك وما قلتيش لي اصلا شنو هو البرج ديالك. واش مجو نيري شحال فيكم ديال دخول الشبوقات وانتوما ديوها في راسكم. لا دير شغل تمشي تقضي الصباحات ودا هما يندمونا علاش جمعنا معاهم وجمع معاهم انت. يلا سيدي الله وراه جمع معاهم انت دغيا تيندموك. دغيا تتولفوا عباد الله دغيا. عشتي الناس اللي كيعرفوني هما تيقولوا لكم بواسون، نتوما راه الكبيده تخليكم ليلي لا يخطيكم عليا النقافات ديالي. هذا هو المشروع الجديد اللي غندير، غنحل المحل ديال تنكافت وغنعزل من المتابعين ديالي شكون اللي غيجي يدير ليا صلاه وسلام. يا ربي. love you too الكبيده، love you too. je vais très bien, je vous remercie. شحال من مره دخلتي الحمام هاد النهار بحال هاد الاسئله. شحال من مره شربتي الماء. يا ربي. مي صافي بليزير، صافي بليزير، يا با سوسي والله العظيم الا صافي بليزير. باش نجاوبكم راه زعما فريمون سي الضحك، راه ما تنقصدش الهضره اللي بغيت نقول، حيت انا اصلا فاش شي واحد تيعصبني راه ما تنجاوبوش بهاد الطريقه. كنكون تنضحك معكم. اللهم صل على الحبيب وسلم. كتب لي وصافي بارك علينا. الانتروداكسيون ديالنا. بونجور ولا بونسوار للناس اللي غيشوفونا سور يوتيوب، كنتمنى انكم نتوما تكونوا لاباس عليكم واموركم بخير والحمد لله. aujourd'hui j'ai décidé de vous faire un live pour les SOS parce que il y a longtemps ما قريتش les SOS. غادي نشوف les SOS sur Instagram, je vais les lire وغنجاوب عليهم au même temps, donc خليكم معايا. البنات اللي عندها شي SOS دابا بغاتني نقرا دير له اب. Hello Tata Hayat, j'ai vraiment besoin de ton aide. Je suis avec un homme depuis plus. غندير العربيه من الاول باش ما نبقاش انايا. تحيه للنمر. والله ما بغيتو تخليوني ندير هذا اللايف على خاطري وحق الله. يا ربي يا ربي مالك مزمومه، مالك حنان مزمومه، مالك حنان مزمومه. راه داك الشيء اللي قلتي فيا راه هو اللي فيك، حيت كون ما كاينش فيك ما تكتبيش كومونتير بحال هذاك. جو سوي ناتشور بينتور، تنهضر معاكم سبونتانيمون تو سكو تو فو. اشنو اختي بغيتيني ندير لك دو بلوس؟ ما نضحكش اختي، ما نضحكش. الا تو سوبورت با مو فوار ما تفرجيش ليا الكبيده ديالي، راه الضحك زين. انا تعجبني الابتسامه وتعجبني النشاط، انا تعجبني الفرحه، تعجبني الضحك، تعجبني البوزيتيف فايبس في الحياه. واخا ما عرفت فين توصل ليا في العظم ديالي كيعجبني نبقى تنضحك ونطلقها في يد الله. ديما تنشوف البلاصه العامره في الكاس. الله يهديكم. ماشي النمر هذا الضبع ديالي قتلته وانا نصايب به منطقه. دابا فهموني، دابا راه باقي الحال وانا انتم انا غنحل لكم باش تفهموا. تحت مني كاين واحد السناك، هذاك السناك غيتفرجوا فيه الناس من التحت. فوق مني كاين واحد الجيران، هادو ديما كيتفرجوا فيا، كيتفرجوا فيا. هاد الجيران اللي كاينين حتى هما كيبقاو يسمعوا لينا. واحد البنات كاينين اللي انا كنعرفهم متابعات ديالي حتى هما كيتفرجوا فينا، دونك تندير لهم هاد الستار باش يتفرجوا في اللايف في اليوتيوب ولا في الانستغرام. تنغشوم. دونك خليونا نقراو لي زيسويس. بارك علينا من الهضره الخاويه. البنات عافاكم هذوك المسالين نقبهم غنديزاكتيفي لي كومونتير واحد الدقيقه حيت ما فياش اللي تفرع ليا راسي. هلو تاتا حياه، محتاجه بزاف المساعده ديالك. انا مع واحد الراجل اكثر من 5 سنين،
كي الى دي ديسبوت بحال دون لو لي عندنا زعما نقاشات بحال كاع لي كوبل كظن. ولكني كنظن بلي كاين واحد المشكل فيا انا، جو ناريف با ا كونترولي مي ايموسيون، ما كتقدرش تحكم في المشاعر ديالها. dès que ça va pas dans mon couple plus rien ne va. الا ما كانش لو كوبل ديالها غادي مزيان، حتى حاجه ما كتحس بها مزيانه في حياتها. j'aimerais changer mais je ne sais pas comment le faire. بغيت نتبدل ولكن ما عرفتش كيفاش ندير. si tu peux me donner des conseils par message s'il te plaît, sachant que ولا فيا الاعصاب. et deuxième des choses, j'aimerais savoir aussi كيفاش ندير باش نوصل هضرتي مزيان، حيت à chaque fois que je parle ou là je dis ce qui ne va pas كيقول ليا اوف نقير تاني alors que non. aide-moi s'il te plaît. en plus ولا المعيور بيناتنا وهادشي جامي نقبل عليه، هادشي علاش تفارقت معاه. واخا نرد لي كومونتير، كنتمنى ان دوك الفراعين يكونوا مشاو في حالاتهم. هاد البنيه قالت لينا بلي كتخرج مع واحد الولد داكوغ واحد 5 سنين، هادي عندها مشكل هو انه الي راه هادي لا ديبوندونس ايموشنيل اللي كنت كنهضر عليها، التعلق او لا ديبوندونس. ما عندهاش استقلاليه في المشاعر ديالها. هاد الاستقلاليه في المشاعر باش نقدروا نتحكموا فيها راه نقدروا نكتشفوها في مشكل، ولكن هي راه ما كايناش غير في هذاك المشكل. راه ملي غادي نراجع راسي غنلقاها عندي في كاع داكشي اللي كندير في حياتي. عندي واحد ما مستقلاش انا في المشاعر ديالي، لا فيزافي مي بارون، لا فيزافي خوتي، لا فيزافي راجلي، لا فيزافي صاحبي، لا فيزافي بزاف ديال الحويجات. دونك اول حاجه خصني نديرها، خصني نفهم علاش انا واصله لهذا المستوى هذا ديال ان المشاعر ديالي تتحكم فيا وماشي انا اللي كنكونتروليها. اشنا هو النقص، اشنا هو المشكل اللي كاين عندي، شنو هو الدافع اللي كيدفعني انني دوك حيت المشاعر باش ما نقدرش نتحكم فيهم تيكون واحد الخوف ديغيغ. بعض المرات كيكون الخوف ديال ان الخوف من انك يمشي الشخص اللي انت كاينه معاه ما تبقايش تلقيه. كاين الخوف من انك كاين بزاف ديال الحويجات. انا لو ميساج لي با ترو كلير. اصلا قلتي لينا في الاول باللي عندكم مشاكل في الكوبل ديالكم بحال كاع لي كوبل. لا سي با نورمال. كونط اوني اون كوبل ما كيكونوش عندنا المشاكل، كيكونوا عندنا عقبات اللي كيخصنا نفوتوهم. كاين فرق ما بين عقبه ومشكل. عقبه غنلقاوها حيت اي واحد غيتلاقى معاها في الطريق ديالو، وهنا فين كيبان التفاهم وكتبان لا كومباتيبيليتي وكيبانوا بزاف د الحوايج. اما لا اون دي بروبليم، عندنا مشاكل اللي كيتعاودوا اللي كيقدروا يترجموا باغ لا سويت للنكير. يعني لو كوبل ديالنا عنده مشكل محتاج لون ثيرابي، يا اما مع ان بروفيسيونيل يا اما بيناتنا حنايا بجوج. علاش شنو هي الحاجه اللي تقدر تدفع لو بارتنير ديالي يقول لي بلي انا فيا نقير؟ هي انني هي ديك الهضره اللي قلت لكم ديك النهار، هي انني كنبح وما كنعضش، هي انني كندعي انني عندي مجموعه ديال لي فالور وعندي مجموعه ديال الحوايج يقدروا يكونوا عندي بصح، ولكن ما كنطبقهمش على ارض الواقع. جو دون ان اكزامبل. انا مثلا كنهضر مع الشخص اللي انا تنخرج معاه، قلت له شوف ايكوت مو انا راه فاش تنعيط لك وما كتجاوبنيش راه كيطلع لي الدم وتنتعصب، واش هذا الشيء هذا هو بزاف ديال الحويجات. يعني هذا السيد كاين فواحد لا سيتواسيون اللي فريمون هو كان مسالي وكان خصو يجاوبك وما جاوبكش، وكانت شي حاجه ديال الحياه او موت. انا ما كنشجعش على الفريع الاخر، انا كنهضر في اطار نتوما عندكم شيء معقول كتناقشوا فيه بجوج، وهذا السيد مسالي باش يجاوبك وما جاوبكش. الا انا هضرت معاه وقلت ليه باللي سان ماغونج با وهو اعتذر ليا وفسر لي علاش هو دار هذيك القضيه، انا المره الجايه لا تعاودات لا سيتواسيون انا ماشي غادي نعيط ليه ونعاود نعرض عليه نفس الخيطانوس اللي قريت عليه اوباغافون. لا، غادي ندوز ليتاب سويفونت، هي انني نقدر نتخاصم معاه، نقدر ما نبقاش تنهضر معاه، نقدر انا اللي ما نبقاش تنجاوبو، حيت راه الحياه فيها التربيه. راه داكشي اللي تنقول لكم انا ديال المحبه والموده بيناتكم والكلمه الطيبه راه زوين، ولكن ما غاديش نخلي عاوتاني اللي جاي يعفط عليا واللي جاي يشرشم ليا المشاعر ديالي. راه كاينين شي حويجات تنديروهم بيننا وبين راسنا كنعرفوهم حنا وكيعرفوهم بزاف ديال الناس اللي كيساعدونا على اننا بلوز او موان ميتريزيو لي غولاسيون اللي عندنا مع الناس و اون امبوز ان سيغتان ريسبي وبزاف ديال الحويجات. وهادشي كله بعض المرات ما كنحتاجش نهضر عليه وما كنحتاجش نقولو الا كنت كنخدم الثقه ديالي في راسي دون مانيير بيرمانونت. يعني كل نهار انا كنوض ما عنديش ان اوبجيكتيف هو انني نهضر مع صاحبي ونخرج مع صاحبي ونشوف صاحبي اش كيدير، ولا نهضر مع راجلي ونخرج مع راجلي ونشوف اش كيدير. الا كنتي ولد دير الاسقاط عافاك، حيت انا قلت لكم تنهضر بالضمير ديال الانثى حيت البنات اكثر من الاولاد.
خاص حياتي تكون عامره. شنو نقدر ندير؟ اول حاجه نقدر نديرها هي انني ملي تجيني ديك الحاله المرضيه ديال نبدا نعيط لعباد الله ونديرونجيهم الوغ انا يلاه كنت معاهم، ولا ملي نكون في ان سيتوياسيون اللي انا غنتعصب فيها وما خصنيش نجاوب بواحد الاسلوب، خصني نجاوب باسلوب اخر. جو سوي كونسيونط كو الاسلوب اللي يقدر يخسر ليا الموضوع اولا القضيه اللي انا كنهضر عليها غنبزز على راسي انني نبدل لا رياكسيون. غنبدا كنصبر، غنبدا جو برون سور موا. انا راه جو برون با سور موا بوغ لا بيرسون اللي كاينه قدامي، لا جو برون سور موا باش نخرج من راسي لا ميور فيرسيون دو موا وما نكونش انسانه نكاره وما نكونش انسانه فراعه. جو في دوني ان اكزامبل. جالسه انت واحد الشخص، انا هذا ان اكزرسيس كنت قلته لواحد البنت و سا دوني دي ريزولطا معاها. قلت ليها الا عندك اون اميا توا ولا ان اميا توا ما كتفاهميش انت وياه حتى في شي حاجه والو، ما كتفاهموش، انت كتشرقي وهو كيغرق اولا هي كتشرق وانت كتغرقي. غتصلي بها في التليفون وغتحاولي تجبدي شي موضوع تناقشي معاها فيه. ملي غتكوني كتناقشي معاها غادي تحاولي تسمعيها، غادي تحاولي تركزي معاها وهي كتهضر اشنو كتقول، ومن هضرتها غتجبدي لي زيليمون دو ريبونس وانت كتصبري وكتسمعي. حيت خصنا نعرفوا بلي راه حنا غنهضروا راه ما بقاتش شكون غيشعل في الاخر وشكون غيغوت على الاخر وشكون ما غيغوتش على الاخر. راه نقدر نخليك تسالي داكشي اللي بغيتي تقول كامل ومن بعد نوريك انا البانش لاين كيسكو سا فو دير. من بعد نقريك نوريك الدفتر شنو مكتوب فيه وبشويه وانا مبرده وعارفه راسي اش تنقول وجي ميتريزي لي زيليمون ديال الهضره ديالي. عندي مشكل مع الشريك ديالي اولا مع الشريكه ديالي ما كنمشيش انا في ديك الساعه اللي كاينه عندي في المشكل. راه قلت لكم راه عندنا في الخلفيه الدينيه الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا الا تعصبنا ولا كنا طالع علينا الدم نبدلوا البلاصه، كنا جالسين نوقفوا، كنا واقفين نجلسوا، لانه الغضب ما نقدروش نداركوا داكشي اللي قلناه في لحظه غضب. اللسان ما فيهش العظم. دونك غادي نمشي نبرد انا مع راسي ونفكر في لا سيتوياسيون ا تيت روبوزي باسكو ما غنهربوش. ومن بعد فاش غنجلس نهضر انا وياك في الموضوع غنكون انا الموضوع ميتريزيتو، عرفت شنو هي الحاجه اللي ضراني فيه وغنمشي نيشان داكشي اللي بغيت نوصل لك. ما غنبقاش تندور في الهضره ونبان لك نكاره وفراعه وبغيت نهضر غير بوغ بارلي. واش فهمنا ولا ما تفهمناش؟ جيسبر كو الفكره ديالي وصلاتك. دونك aujourd'hui ce que tu vas faire c'est que tu vas commencer اليوم. شنو هي الحاجه اللي غديري؟ هو انك غادي تبداي تخدمي على راسك، غتديري مجموعه ديال لي زاكتيفيتي في حياتك وغديري في بالك واحد النقطه اللي هي مهمه اللي كتخلي لكم هاد لا ديبوندونس ايموسيونيل، هي لا بور ديال بيردغ لا بيرسون. خاصك ديري في بالك اننا راه قلتها لكم وكنعاود نكررها لكم، الحياه ديالنا دايره كوم ان تران، اون ني با اوبليجي دو غاردي تو الموند معنا في لو كومبارتيمون. الا كان بنادم وصلت له لا ديستيناسيون ديالو ما يمكنش ليا انا نفرض على شي حد يكمل معايا حتى لا ديستيناسيون ديالي. الا كنتي غتمشي معايا حتى لا ديستيناسيون ديالي يا اما سي اون ديستيناسيون كومون يا اما انت عجبك ديك البلاصه اللي انا غاديه ليها وبغيت تمشي معايا ليها. ما يمكنش نفرض عليك انك تكون معايا وما يمكنش نفرض عليك الطريقه اللي بغيتك تكون معايا بها. دونك ديما كيكون عندي وسائل الاقناع ووسائل التواصل، والحياه ديالي كتكون عامره بزاف ديال الحويجات. راه قلت لكم خاص تكون عندي القرايه، خاص تكون عندي الخدمه، خاص يكون عندي لامور بور مي بارون، خاص يكون عندي لامور بور مي فخير اي مي سور، خاص يكون عندي لامور بور مي زامي، خاص يكون عندي وقت ديال القهوه، وقت ديال لاصال، ما كنمشيش لاصال غير نخرج نضرب فوتينغ مع الصباح، خاص يكون عندي وقت ديال الطياب، خاص يكون عندي وقت ديال لي ماسك، خاص يكون عندي اليوم ديالي عامر فيه بزاف ديال الحوايج كنديرهم باش ما كنجيش انا نلوح كاع داك العقد اللي عندي على واحد الشخص وكنبغي نشدو نديرو انا هو المركز ديال حياتي، وفي الاخر كنبدا نعاير فيه نقول هو اللي ما مشاش معايا مزيان هو اللي ما بغاش. لا، راه سي دو لا بريسيون هذيك. راه اي شاك اتر هومان عنده شي حوايج تيبغيهم وشي حوايج ما تيبغيهمش. الا هذا الشخص ما عندوش مع النقير وما عندوش مع هاد اللصقه كي العلكه، راه تو دو كومبروندر سا وخصك تاخدي لي tu prends tes distances ou tu commences à faire quelque chose de constructif dans ta vie tout simplement. كونستركتيف راه انت غتعرفي شنو هي، راك عطيتك بزاف ديال لي زاكتيفيتي، سيري ديري لك على المسرح، سيري تعلمي لك على ميك اب ارتيست وليت انت انفلونسوز، سيري ديري راه عطا الله ما يدار. راه نتوما اللي ما بغيتو ديروا حتى شي حاجه وكتشدوا واحد الشخص وكتجيبوه ديروه هو الوسط ديال حياتكم، راه هادشي اللي كديروا راه غلط كبير جدا، كبير جدا، وكتخلصوا الثمن ديالو غالي جدا. لانه نقول لكم واحد الحاجه البنات وتنتوما الولاد، لا كنتو في دي سيتوياسيون باغي، راه داك الوقت اللي كتجلس كتفقس فيه راه كتنقص فيه الصحه ديالك وكتنقص فيه لا كرياتيفيتي ديالك وكتنقص فيه الحوايج اللي غتساعدنا بهم حنا كمجتمع وغتساعد بهم راسك انت هو الاول. حتى الصبر ديالك
حتى الحب اللي تيكون عندك تتبقى غادي وتتكونسومي فيه راسو سون دي شوز اللي ما كيتزادوش وما كيعاودوش يكونوا. دونك فيت اتونسيون للناس اللي كتعطيوهم قلبكم، فيت اتونسيون للناس اللي كتثقوا فيهم، اي فيت اتونسيون دو سكو فو فيت دو فوتر في. حاولوا انكم تبقاو ديروا اشياء كونستركتيف اللي غتعاونكم نتوما في لو ديفلوبمون بيرسونيل ديالكم. كنتمنى انني نكون جاوبتك، هضرت بزاف. اكتيفي لي كومونتير. ياك مركزين معايا غادي ناكtualiزي باش ناخذ اس واحد اخر. ناري انا غنموت بالصهد عباد الله، كاين البرد في مراكش وانا فيا الصهد. اش هادشي هذا؟ واش لا مينوبوز البنات؟ واش لا مينوبوز البنات بدات بكري؟ اش هادشي هذا عباد الله؟ لي بوفيت شالور قتلوني، قتلوني لي بوفيت شالور، قتلوني عباد الله، قتلوني. جو كخوا عندي ان تروبل هرمونال ولا شي لعبه، خصني نمشي نشوف الطبيب انا. سي با بوسيبل، سي با نورمال. كونفيرمي موا سا البنات. ناري على لي بوفيت شالور اش دايرين ليا؟ وقيلا كنهضر بزاف، كندير مجهود في الهضره حيت انا جو سوي انتيير. يا ربي عافاكم الكبيدات ديالي، عافاكم. الا ثم لا ديبوندونس ايموشنيل. راه بعض المرات تتكونوا مع رجاله وانتوما كتكونوا مع عيالات اللي ما غتعاودوش تلقاو بحالهم ياكو، وكتضيعوهم باش بهاد لا ديبوندونس ايموشنيل، حيت ما كتخليكمش كونتروليو لي زاكت ديالكم، وكتخلي لي زيموسيون ياخذوا لو دسو على العقل ديالكم. وحنا عطانا ربي عقل باش ميزنا على الحيوان. دونك خاصنا نخدموا. الله يرحم ليكم الوالدين، حيت الاغلبيه ديال البنات اللي كيتزعطوا كياكلوا الدق، ولا ديال الدراري اللي كيتزعطوا كياكلوا الدق، اشنا هو المشكل اللي تيكون عندهم؟ تيكون عندهم مشكل ديال هاد الشيء هذا، قله الاستقلاليه العاطفيه. تفهموا ولا ما تفهمناش؟ خاصكم لي جبد لكم الودنين. لا سي با، لا ماشي سي با سا جيهان. جو لي روماركي يا واحد ان موا اي دمي جا ان بروبليم ديال لي بوفيت شالور. عرفتي راه ما يمكنش تنكون جالسه كيجيني الصهد وكيبقى يتخوى عليا العرق والسخفه. سي انكرويابل. السخفه قلبي غيطيح. وقال شي حد هضر على لي كورتيزون، انا جو سوي ازماتيك. جو كخوا كو خربقت لو تريتمون، حيت هاد الايامات كنشرب الدواء كيف ما قال لي راسي. مابقاش كيبان لي طبيب، وليت كنحس براسي انا طبيبه. سي تو باس بار لا دكتور، هادشي اللي بدي نقول راه كنكذب. انا كنشرب الدواء كيف ما قلتي لي انت. لا راه سي با بوسيبل، راه الموت. راه هذا اشكال. لو فيت ديال ان الانسان ما يتحكمش في لي سنتيمون ديالو، خصو يقلب شنو هو السبب اللي دفعو لانه ما يبقاش يتحكم في لي سنتيمون ديالو، حيت غيلقى مجموعه من الاسباب. كنشربهم حيت جو سوي ازماتيك. الله يجيب لي الشفاء ويجيب لجميع المسلمين الشفاء. قربت نموت. قالت لي وحده وصلت للسطاج الوحش. واخا على امك انتيا تنسالي لك. وصلت للسطاج الوحش تنسالي لك وغنوريك الهضره. هادشي باش تتفايلي عليا. Merci pour ta réponse, vraiment merci beaucoup. Je t'en prie ma chérie, je t'en prie. Je te fais de gros bisous. والله يسهل عليك وكوراج كوراج كوراج كوراج. j'attends de toi انك تكوني une femme indépendante في المعنى الحقيقي ديالها. انسانه ماشي وقحه، انسانه محترمه. شنو هي انسانه محترمه بالنسبه ليا؟ هي تحترمي راسك وتحترمي الاخرين. ما عنديش انا دي ريفيرونس، حيت انا ما كبرش معاك وما كاينينش انا وياك في نفس البلاصه وما كبرناش بنفس الطريقه وما دوزناش نفس التجارب. اي جو سوي بيرسون باش نقول لك شنو هو الحاجه اللي تقدر تخليني نحترمك. الاحترام هو انك ما تضريش هذاك اللي قدامك وما تقليش عليه الاحترام. الحريه ديالك كتسالي عند حريه الاخر تو سامبلومون. وتخدمي على راسك وتكون الحياه ديالك عامره، يكونوا عندك لي زاكتيفيتي ويكونوا عندك الاصحاب ويكون عندك ما يدار في حياتك. ملي كنقول الاصحاب راه توني با اوبليجي تجيبي وحده تسكنيها معاك وتعاودي لها حياتك كلها. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ جادور تي زانكل. سي موا كي افي سا. انا اللي صايبتهم بوحديتي. انا راه واحد شويه غادي ندير صالون دو كوافير شي موا على ميزون.
ولا غندير بحال كاع لي زانفلونسوز غنحل صالون. ولين يقولوا لي البنات لا حليت صالون تجيو عندي. شجعوني انا مزوقه فيكم، شجعوني انا نحل لكم صالون. وتبداو تجيو وتخيلوا معايا البنات، دابا تخيلوا معايا نحل لكم ان صالون دو كوافور. تبداو تجيو ديروا داكشي ديالكم تهلاو في راسكم وداكشي، او ميم طون تلقاوني انا تما تعاودوا لي لي زيسوس ونجاوبكم اون ديريكت. تخيلوا معايا وملي تمشيو نتوما تعاودوا ترجعوا عندي باش تصايبوا شعركم، تعتبر هذيك هي الحصه الثانيه، ولا فهمتي غير تصايبوا شعركم ديروا بزاف د الحوايج باش نربح معكم فلوس. شوفوا وانا كنوعدكم انا نمشي ندير فورماسيون ميك اب ارتيست ونبدا انا نماكي لكم كاع، ما نجيب لكم شي واحد يوكي لكم عندي في الصالون. صافي غتجيو عندي صافي. ورا صالون يا ولي علاش شافه تما بينسو غير الشافه انا مرات الصالون. شو وحده الا بخي لا كونفيونس باقا ما حلت حتى حاجه. صافي شجعتوني، غنفكر في هذا الموضوع سيريوزمون، غنفكر فيه ونشوف واش نقدر نحل صالون زوينه هادي. شوفوا انا ما بقاتش في ديبلوم جيراج ديبلوم ماركتينغ، حنا كلنا غنساليوها في الاخر في الصالونات. سي با غراف. صافي انت غتجي تسيقي معايا المحل، الله يرحم لكم الوالدين. واش عرفتي نتوما راه ما منكم الجوج. ما منكم زعما بزاف. كتبيعوا العجل وكضحكوا على اللي شراه. يا ربي لا قبل من الصالون بيضا، قبل من الصالون خليو الصالون حتى من بعد. هذه فكره وارده نقدروا نشوفوها من بعد، حيت انا كيعجبني هادشي ديال الشعر والمكياج. يلاه نلقى شي بلاصه نبقى نصايب فيها شعري وندير فيها المكياج ونصايب فيها يدي فابور، حيت انا غنكون مولات الشي بيان سور. كنهضرش على هادشي هذا. J'ai pensé un truc. Je suis sûre et certaine qu'on est nombreuses et nombreux parce que j'ai envie de faire شي حاجه ميكس. مابقيتش بغيت نجمع ديال البنات، نتوما سمحوا لي البنات ممل هادشي شويه، خاصني الدراري. بغيت ندير ان ويكاند ici à Marrakech. Je vais choisir un endroit يكون sympathique, un truc luxueux باش ندوزو ان ويكاند هكا ديال لا ديتونت زويون، تكون فيه ان بيتي ديني هكا ان مينيموم دو بيرسون، ما نفوتوش اون ترونتين دو بيرسون، و عشيوه فيه زوينه نقصروا فيها مع بعضياتنا نشطوا ايتو، والغد ليه نوضوا نفيقوا نفطروا ونديروا دي زاكتيفيتي انصومبل. جو سي با ان تيم بيلدينغ دو كواد جو با دي ما عرفتش، نمشيو كاع لي تيغ دامانا نديروا شي بلان بحال هكا، ومن بعد اللي بغا يمشي فحالو يمشي فحالو. اش بان لكم؟ انا علاش بغيت ندير ميكس فهميني؟ باش الدريات يتزوجوا لي اختي. ملي ندير الصالون بقى العروسات اللي غيصايبوا ندير انا كندير بروجي قبل البروجي. حيت انا اللي لقيتهم، انا اللي غندير العرس، وانا اللي غندير المكياج، وانا اللي غندير لك المشطه، وانا اللي غادي اصلا انا اللي غنشد لك حتى لوطيل. ادخلي للسينياتور باي حياه غنقضي معاك كاع هادشي. اش بان لكم؟ اش بان لكم؟ صافي من بعد غندير لكم ستوري عطوني شنو هو الثمن اللي كيقدر يبان لكم مناسب باش نعرف شنو هي لا كاتيجوري نتاع لي زوتيل اولا نتاع لي زوبيرج اللي نقلب فيها. ومراكش انا كتعجبني وخطابه حياه. لا خطابه كوافوره ميك اب ارتيست ويدينغ بلانير نقافه تريتور تو سكو تو فو حياه. اختي قسما بالله لو واكله الخبز فما كليتش الخبز، جي مونجي اون بيتيت سالاد وكنشرب طاسه ديال القهوه. النشاط راه كاين في الدم، عندنا النشاط حنا في الدم اختي. الحياه ديالنا زوينه، الحياه ديالنا فنه، كنفيق كل نهار عندي عينيه وعندي صحتي باش نقدر نبدل حياتي. علاش اختي ما نكونش فرحانه؟ علاش اختي؟ الحمد لله عندي صحتي، عندي مامير، عندي ناس كيبغيوني اختي، ما عندي حتى شي سبب علاش يطلع ليا الدم. داكشي اللي كندوز منه اولا كنعاني منه راه حنا كلنا كنعانيو منه. راه الحزقه العالم حازق، طلوع الدم العالم طالع عليه الدم، ماشي انا بوحدي. علاش اختي شوفي نبقى معصبه راسي ونطلع راسي الدم؟ طلقيها في يد الله وضحكي، راه الضحك زين، راه الضحك زين. يضحكي جربي دوزي واحد النهار بالابتسامه وشوفي شحال غيدوز النهار ديالك زوين، وشوفي شحال ديال الامور غيتيسروا لك اللي انت كنتي كتقولي محال كاع واش يتيسروا ليا. تنهضر معاك، انا تنهضر معاك شي تنقول لك راه حقيقي، والناس اللي كيعرفوني تيعرفوني انا الزاليه الطنز. داكشي علاش كنت في مراكش. يا ربي. وانا اللي غنغني. لا في الغنى غنجيب لكم فوتونا هي مراكش. ما فهمتش.
كيفاش فوتونا مراكش؟ لا 1500 درهم وبزاف وبزاف. لا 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 كاينين عندي بنيتات عاوتاني يجيبوهم على قدهم. لا جو با عاوتاني ندير التمييز. داكشي قلت لكم بغيت نختار اندروا يكون هكا سامباتيك لوكسو بثمن مزيان ما نوصلش 1500. او بابا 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 خلعتي لي الدريات. بابا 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 قلت لك 1500 درهم. بابا بابا عطيها 1500 درهم غتجلس في دار وغدير الحفله بوحدها كاع ما تجي عندي انا. يا ربي رجعوا لي زي سويس الشاب خرينكو. لا انا كيعجبني زهير. غديروا اوركسترا زهير وغيطلع لكم تيعجبني هذاك كيمزكني تينوضها الحيحه. لا وعتانتي 500 درهم لا 10 دراهم كاع. انت بغيتي تشطحي وبغيتي تعشاي وبغيتي تباتي وبغيتي تنوضي الغد ليه ديري الكواد وبغيتي تخلصي 500 درهم. بقينا دايرين توزن نتوما ماشي ديال هادشي. سمحوا لي اختي من بعد انا جو في كومونيكي مع الناس. اصلا سافا ايتر سيليكتيف. غادي ان شاء الله غادي نختاروا اون ترونتين دو بيرسون ما غنفوتوهاش لانه انا مازال خايفه من الكورونا. مازال ما درتش التلقيح. مازال ما وصلتنيش النوبه يعني انا ما كبيراش.